الحمد لله على آلائه حمد امرئ أخلص في آلائه أحمده والحمد من أعمائه أن خصنا بخير أنبيائه محمد سيد كل عبد وأشهد أن الله فرد عباده وأن خير خلقه محمد رسوله المتمم المجدد وكل من صدق النبي مخلد بغير شك في جمال الخلد أحباب محمد صلوا على النبي وبعد فاسمع أيها السعيد ومن أنار قلبه التوحيد عد بيان دره نظير أسلوبه في نظمه فريد بذكر طه جاء خير عقاب الله صل وسلم وبارك عليه واعلم يا صاحب ان من احب احمد لا بد أن يهوى اسمه مرددا لذاك أهل العلم سنوا المولد من بعد النبي فكان أمرا رشدا أرضا ورا صلى كم جمعوا في مولد النبي الجموع وزينوا الديار والربوع وفرقوا في حب النبي المجموع وزينوا الديار والربوع وطيبوا الكل بعرف النبي خير الخلق كله
خير الخلق كل.